مرحبا بكم في قناة عالم المرأة الباتنية. يرجى الاشتراك وتفعيل الجرس قبل المشاهدة ليصلكم كل جديد. سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم في فيديو جديد في عالم المرأة الباتنية. صحة رمضانكم وصحة عيدكم، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. راح نبداو بعد التنبير هذاك كامل اللي همبرناه في رمضان وفي العيد والكاطوات تاع العيد. دوك بقاونا 2 jours للعيد، تما يا ربي نلتاو برواحنا شوي. جبت لكم اهم les produits اللي تقدروا تستعملوهم في الصنفره تاع الوجه، يعني وجهك يرجع يضوي. تبعوا معايا. اول حاجة شريتها، شوفوا، اهم حاجة حبيت نوصيكم عليها قبل انه ما تشريش حوايج ما تحتاجيهمش. اشري برك الحوايج اللي شايفه روحك راح تستعمليهم. يعني مثلا انا هنا شريت برك الحوايج اللي راح نستعملهم. ال fond de teint اللي دارت حاله راني ما نسيتهاش، جبتها باش نحكي عليها. اول حاجة بديت بها هي المساك هذا اللي كنت عاجبني بزاف. عباكم وين شفتو هذا؟ شفتو عند الفنانة ياسمين صبري في الانستغرام تاعها، ديراتو في شعرها، هبلت عليه شريتو. ثاني شريت زوج شوشوات هذو لقيتهم 20 mille، فرحوا عندنا حاجة 20 mille. لقيت ال chouchou الاخر 30,000. شريت الماسكارا هذه، انا دائما نستعمل هذه. مؤخرا قبل العيد شريت وحده، يعني شريت هاد la marque بعدا، من بعد كي درتها لقيت فيها مشكل. فيه مشكل انه كي نديرو يطلع لي عادي، بصح كي نجي نديماكيي نحي بال lingette ولا démaquillante ولا اي حاجة يدي شوافري كامل معاه، ينسل لي شوافري. donc حبيت نفهم est-ce que ال produit بعد تبدل ولا juste طحت في كعبه ماشي مليحة. هنا عندنا Bourjois Healthy Mix اللي بزاف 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 جاوني les commentaires عليها. البنات انا هاد la marque تعجبني وال fond de teint هذه تعجبني. شوفوا كي ديروا لها كيما هاك والطير معناته ماهيش l'original. l'original راكم تلقاو الكتيبة محفورة في القرعة وتلقاو ال numéro لهنا لتحت، لكن هذه راكي ال numéro ها وين مكتوب، ما باليش اذا يبان لكم ولا لا لا. والكتيبه ماهيش في القرعة، راهي في نيلون ديروا له هكا يطير. donc هنا باش تميزوا برك بين l'original وال copie. l'original دير بين 170 حتى ل 200، وال copie كل واحد كيفاه يبيعها من 75 وطلعي. هاي كي طيريها طير. انا شريت 51 على اساس اللي كانت عندي من قبل 51 كانت روعه، بصح كي شريت هذه ما عجبتنيش. كي سيتها في يدي شوفوا كيفاه تبان بيضة بزاف على يدي 51. ما على باليش اذا مازالت نفس الجودة تاع ال fond de teint، مازال ما جربتهاش على وجهي، لكن في اليد تبان لي شوي شايحه. ودوك كي نجربها على وجهي راني الفيديو نتاع العيد ان شاء الله نجربها على وجهي ونرد لكم بالخبر واش كاين واش ما كانش. Pour le moment ما عجبنيش برك la couleur. عندنا المقشر هذا، شريت المقشر هذا اللي منه زوج انواع، مازال ثاني مازال ما جربتوش. gommage ما عنديش خلفية عليه، نجربه ونقول لكم واش كاين واش ما كانش، باه ما كان له نكذب عليكم. Dentifrice انا دائما نستخدم هذا Colgate Triple Action، هايل بالبزاف. شامبوا درت رجعت ل Sunsilk لانه من داك خلي بالكم لازم تبدلوا الشامبوا، ما لازمش نقعدوا في شامبوا بزاف وقت. عندنا الماسك هذا قناع البحر ولا طين البحر ولا je sais pas بالودعه، اول مرة راح نجربه. يبان مليح. شوفوا هاد الحوايج اللي تلقاوهم كبار انا فاش يعجبوني في انهم يحكموا. عندنا مده الصلاحية تاعو حتى 2026، سما ما نخافش منه. حاجة ال prix، المقشر هذا كان شريته 65,000 وهذا راني شريته غير ب50,000، toujours من عند باتنا بيوتي. ها كي جربته في يدي يجي شوي مايه ويشيح بالخف، هايل على يدي هايل على وجهي كيف كيف. كي ندير skin care راني نقول لكم est-ce que يعجبني ولا لا. عندنا السيروم هذا تاع التبييض يدير ب45,000، قال لك 5 ثواني للتبييض الفوري، je sais pas اذا صح ولا لا لا. بالكولاجين والمستحضر الحليب الطبيعي ال vitamine C. قال لك لل corps كامل، يصلح لل corps كامل، من ال visage وهبط يصلح لل corps كامل. ما على باليش اذا صح ولا لا لا. Attends نجربو و bien sûr راح نقول لكم ال résultat. سمحنا شري برك راني نعطيكم في les prix واش شريت. بعد كل produit جربته وعجبني راني نحكي لكم عليه، ندير لكم عليه فيديو مفصل. هنا برك راني قلت لكم المشتريات تاعي. لازم البنات تجربوا تشريو باه تعرفوا الحاجة المليحه والحاجة القبيحة، sinon في حياتنا ما راح نميزو اذا هذه الحاجة تخرج على la peau تاعنا ولا لا. وش هو دائما تجربوا في اليد السع قبل ما نروحوا للوجه، وكي ديري في وجهك اخطي جهة العينين، اسفل العينين ما تدخليش فيها les produits هادو اطلاقا. لاش تقولي بالكولاجين وما باليش، تدخليش فيها اطلاقا هذوك. مثلا كيما هاد الكريم هذا بالكولاجين، بصح مانيش راح ندير فيها نديرها في وجهي، مستحيل، يعني مستحيل. نسيت نقول لكم قناع الطين هذاك ريحته fort طربق، اما هذا ريحته بشعة، يعني حقيقة كي تحليها تجي ريحته بشعة كي شميتها، فيها كي شغل طبقه هكا تاع زيت ومن بعد ال produit في حد ذاته تميلونجيه الساع وتبداي ديري به. هذا راح نجربو على يديا ومن بعد ننتقل لوجهي. بصح العينية عمري ولا راح نحط هاد les produits على عينيا، حتى واذا راح نحط les produits على عينيا راح يكونوا برك anti-cernes ولا crème hydratante ولا هذا ما كان، c'est tout. ما نحط حتى حاجة تاع كولاجين، ولا نجمي تشربي الكولاجين، يعني اذا عندك خطوط رقيقه شربي الكولاجين. هنا شوفوا la peau تاعي كيف راهي تبري ويرطب عجب. هذا الماسك هايل يرطب عجب فوق ما تيماجينيو، يعني هذا واش شفت عليه لحد الان. ال prix تاعو ب65,000 تبان لي، الله ربي عالم. هذا مده الصلاحية تاعو ماهيش كبيرة، 12 شهر. راح نوري لكم طريقه الاستعمال كي نجربو ونقول لكم واش لقيت فيه. شرائط التنظيف العميق للانف هذه عندي ياما وانا نستعمل فيها وانا عجبتني، pour moi دائما تنفعني. ما نشري في الكحل ما لقيتش، جبت هذه ثاني مليحة تهبل، هذه جربتها من قبل. تنحي روعه، يعني تنحي les points noirs من الخشم. Spécial ما حاولي ما تضغطيش جهة ال visage باش ما تقيسيش ال visage تاعك، سما هي مخصصة للانف فقط، en cas où حساسية ولا حاجة ما تدري. هنا حليت لكم وحده تشوفوا كيفاه مخدومة. تنحيو الجهة هذه البيضاء وتخلوا الوردي تجي الفوق، كي تشوفي روحك في المراية تشوفي هذيك الوردي الفوق، وهذه جهة اسفل هذيك تنحي البيضة هذيك وتلقاك شغل لصقه، تلصقيها على خشمك، تقعد بين 5 دقائق 10 دقائق وتنحيها بشوي. تنظف تنظيف عميق للرؤوس السوداء والبيضاء، يعني هايلة فوق ما تتخيلوا. هذه انا على ضمانتي تعجبني. كانوا هذو المشتريات اللي شريتهم للعيد، part 1، مازال part 2، مازال روتين العناية اللي قالت لي اللي راهي تقول لي ديري لي روتين، راني راح نديرو باذن الله نهار العيد كي نماكيي نقول لكم كيفاه نديماكيي وشو هما الحوايج اللي نديرهم، يعني سماني ماشي ناسياتك وشو راني نستنى كي نماكيي الايامات هذو باين مانيش نماكيي، باه نعطيك après واش راني ندير كامل في روتيني اليومي. هذو هما الحوايج اللي شريتهم، الباقي راح تشوفوهم في les فيديوهات الجايين ان شاء الله. شوفوا في les فيديوهات الفرنسي مكسرة، المهم ما ترايوش. هذا هو الفيديو. عيد مبارك للجميع.